خوات بخيرين كلشي مزيان. صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا. اليوم غادي نقدم لكم الدرس ديال لي ديفيرون تيب ديجونكتور. كاين عندنا ديجونكتور ديفيرونسييل، كاين انتيريبتور ديفيرونسييل، وكاين انتيريبتور ديفيزيونير. غادي نقول لكم الفرق اليوم ديال هاد لي تيت اباراي اللي كيكونوا عندنا في الدار ثلاثه، وشنو الفرق بيناتهم. اذا لنبدا على بركه الله. هو الخوت كما كتشوفوا معايا هنا سي ان ديجونكتور بيبولار ديفيرونسييل. لونطري بيان سور، لا سورتي، كورون نومينال ديالو 16 امبير، طونسيون نومينونت. كتشوفوا هنا هاد لا مانيت هي ملي كتكون شي كور سيركوي ولا كيكون شي ابيل دو كورون اكسيسيف، هادي كتجي للزيرو. الان راه بون ايطاب. هادي سيت ان بوطون بوسوار تيست بور تيستي لو ديفيرونسيال واش خدام ولا ما خدامش. بيان سور كنعطي 220 هنا كنتكي هادي il doit arriver au zéro. اذا نجيو للدور ديال هاد لو ديجونكتور ديفيرونسيال. اشنو كيدير؟ عنده جوج ادوار. الدور الاول يبروتيج ماتيريال الكتريك كونتر لي كور سيركوي لي سير انتونسيتي، باغ اكزومبل كويزينيير، ثلاجه، بريز دو كورون، بريز ديال بيسي، كيلكو سوا. كيشوف واحد لو كورون اللي فات 16 امبير نومينال ديالو il se déclenche et protège لينا الماتيريال كونتر لي كور سيركوي كما قلت. وعنده دور اخر اللي هو il protège لي بيرسون كونتر لي كور سيركوي. باغ اكزومبل عندي واحد لاماس مثلا في الثلاجه، في ماكينه صابون، في هادي، هذا غادي يشوفها. كيفاش غادي يشوفها؟ انا غادي ندوز معكم لواحد لو شيما. فوالا هنايا كما كتشوفوا ديجونكتور ديفيرونسييل. عندي لوتيليزاسيون واحد لا لامب هي شاعله، عندي واحد لو كورون بيان سور ابسوربي بار لا لامب، كيدخل كيخرج كيرجع لو ديفيرونسييل كيشوفو. دونك عندي اي 2 تيكال اي 1، دونك بون ايطاب، ما كاين حتى شي اشكال. بار كونطر هنايا كيف ما كتشوفوا الاخوان عندي واحد لو كورون كيخرج كيجي لا لامب، عندي واحد البتيت كورون دو ديفو كيمشي ليا اللامه لان هنا ناقص هنا، وعندي واحد لو كورون اي 2 كيمشي لهنا. الا جينا نكالكليو هاد اي 2 غادي نلقاوها اي 1 موان اي 2. شنو كيدير هاد؟ ملي كيشوف هاد اي 1 موان اي 2 سيبيريور على واحد طونسيون دو كوبير ديالو اللي كتكون فيه باغ اكزومبل 30 ملي امبير 40 ملي امبير، كيحسبها هو كيشوفها il ديباس هذيك 30 ملي امبير كيقطع. دونك هو كيبروتيجي لي بيرسون. ولكن هنا من الاحسن تكون عندي واحد لاتير في الانستالاسيون ديالي. غادي نرجع لهاد لو كور ديال لاتير ديال ميزا لاتير يكون، لانه سي ميو تكون عندي واحد لاتير هنا باش هاد لو ديجونكتور الا اريف ا كونترولي هاد الاي 2 هادي. سي فو كتمشي هادي لاتير كيحسبها هو كيلقاها il ديباس هذاك لو بوفوار دو كوبير ديالو il ديكلونش. هذا من جهه. قلنا الاخوان عندنا ديجونكتور ديفيرونسييل. هذا عندنا ان انتيربتور ديفيرونسييل. ان انتيربتور ديفيرونسييل باش كيتفارق على ديجونكتور ديفيرونسييل هو لو بوفوار دو كوبير ديالو 30 ملي امبير، 25 امبير طونسيون نومينال. هذا يبروتيج كو لي جون، كو لي بيرسون. فهمنا الاخوان؟ هذا هو اللي كيمشي لينا مع هذيك اي 1 اللي شرحت لكم و اي 2. هذا كيشوفها، كتشوفوا هنا واحد 30 ملي امبير كيحسب هذيك 30 ملي امبير، دونك يكوب لو سيركوي. هادو لونطري ديالو بيان سور 220. هنا لا سورتي، هنا ما عندوش لا سورتي من التحت، عنده من لهنا. هنا غادي نشوفوا غندوزو لواحد لو شيما اخرى مزيانه وغادي نشوفوا لوتيليزاسيون فين كيدير. شوفوا معايا لهنايا عندنا واحد طونسيون د ريزو كتدخل كونتور كتخرج كتجي ديجونكتور ديفيرونسييل. هذا هو اللي مستانسين به عندنا في المنازل ديالنا، ديجونكتور دو برونشمون. لا سورتي كتمشي واحد انتيريبتور ديفيرونسييل اللي كنت كنهضر عليه دابا. لا طونسيون دونطري، لا طونسيون سورتي.
فوالا كتشوفوا هنايا الا كانت كتبان لكم واحد 30 ملي امبير، كتخرج لا طونسيون كتجي لواحد ديجونكتور ديفيزيونير. نرجع معكم لهاد ديجونكتور ديفيزيونير. اذا دابا عرفنا الفرق ما بين ما بين انتيريبتور ديفيرونسيال وما بين ديجونكتور ديفيرونسيال. هذا عنده دو رول، هذا عنده غير ان سول رول. لو رول اللي هو اللي كيشوف هذوك لي كورون دو ديفو. هاد ديجونكتور ديفيزيونير او بيان انتيريبتور ديفيزيونير هو اللي عندنا حنا في الديور دابا، ولكن كنلقاوه غير مونوبولير. لا بليبار نتو كنلقاوه غير مونوبولير. انا غادي نوريكم الشيما ديالو دابا. ها هو اخواني مونو بولير، هو هذا اللي كنلقاو في لي ميزون ديالنا. هو هذا انتيريبتور ديفيزيونير اللي كنقولوا ليه حنايا في اللغه العاميه ديالنا انتيريبتور فيزيبل. معكم لو شيما كيف ما كتشوفوا هنا، سي ان ديجونكتور دو برانشمون برينسيبال، انتيريبتور ديفيرونسيال، انتيريبتور ou bien disjoncteur divisionnaire vers les appareillages prise lumière etc. غادي نقولوا ليا علاش ما كنديروش هذا في لي زانستالاسيون ديالنا ابيتيويل، وهذا كذلك. الا خدينا هذا باغ اكزومبل غادي نلقاو شي 400 درهم، هذا كيدير شي 250، هذا كيدير شي 100 درهم. لا بليبار دي كونستركتور دي ميزون ديال هذا شنو كيديروا؟ كيحيد هادشي كامل وكيدير لنا ان انتيريبتور فيزيبل عادي بحال اللي وريتكم من قبل. سي اون كيستيون دو كو، مي كيستيون ديال الحمايه ديال الناس راه كطلب هادشي، لان هادو مهمين بزاف. ندوز معكم لواحد الشرح اخر ديال واحد لو شيما. كيف ما كتشوفوا في هاد الانستالاسيون شنو كاين عندنا؟ كاين عندنا غايره هي اللي كيلصق فيها لابارياج الكتريك، عندنا ديجونكتور ديفيرونسيال 40 امبير 30 ملي امبير، عندنا لا سورتي ديالو كتمشي لينا لدي زانتيريبتور ديفيرونسيال بيان سور بيبولار. حنا اللي كنديرو غير ان سول بول، ما كنديروش دو بول. اللي غادي نركز عليه في هاد الصوره هو هاد لاتير الاخوان. هاد لاتير اللي بالخضر راه ضروري، راه لا بليبار دي ميزون ما كنلقاوش هذا. حتى كنسمعوا شي مرا مسكينه جبدات شي حوايج من الثلاجه حطاتهم في الكوزينه ايدها فازكين، رجعت للثلاجه شدها الضوء الله يستر مناش من لابسونس ديال هاد لو كابل. إلي تري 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 انتريسون. علاش؟ لانه هاد لو ديجونكتور ملي غادي يبغي يعبر ليا هاد 30 ملي امبير ما كاينش هاد لو كابل هذا. جيت انا شديت من واحد لو كابل هنا، شنو كيوقع؟ كنولي انا ريسيبتور، بحال راه انا ثلاجه ولا غيدوز فيا واحد لو كور. ولكن الا كانت رجلي مية مع لاتير وهاد لاتير الي بيان ليي وكاين واحد يعني اون بون تير كيما كنقولوا لي زيليكتريزيان، راه غادي يشوف هاد 30 ملي امبير غادي يشوف ديباسا طق غادي يطيح. دونك انا بروتيجيت. غادي نرجع لكم الدرس ديال هاد لاتير كيفاش نديروه، لان لا بليبار دي ميزون كيما قلت ما كاينش فيهم هاد لاتير. ولكن الا بغيت نصايبو راه نصايبو، ما كاينش شي حاجه كثيره. علاش ما كيديروش لي كونستركتور دو ميزون؟ لانه يقول لك علاش غادي نزيد عليا انا، صافي الانسان دخل الدار ديالو شعل البورا خدم التلفازه صافي ما كاين حتى مشكل، هذا صافي من بعد راه نديرو ما كيديروش. اذا الا بغينا نصايبو هذا راه نصايبو، غادي نرجع لحداث ان شاء الله في المستقبل وغادي نديكم درس ديال الميزولاتير. دونك ندوزو لهنايا لواحد الشيمه اخرى. هنايا غادي نهضر لكم على هاد لانستالاسيون دي ديجونكتور. كتشوفوها سون دي ديجونكتور بيبولار ديال 16 امبير. هنا كتشوفوا واحد لا ليزون هنا لي زيليكتريسيان اللي يعني بالطرق العاديه ديالنا شنو كنشدو واحد لو فيل كنزديوه مع لو نوتر هنا، كنعاودو نزديوه هنايا، كنعاودو نزديوه هنا، كنعاودو نزديوه هنايا. لا ميم شوز بور لا فاز، لا ميم شوز. بار كونطر كاينين واحد لي بياس كيتباعو طونتي كتشد لي ديجونكتور ديالك كتالينيهم في الري اوميغا وكندير هاد لا بياس هادي. هاد لا بياس ها هي غادي نوريها لكم، ها هي فوالا كتباع كومبلي. هنا كتشوفوا لا مارك ديالها
كل ماتيريال الكتريك عنده لا مارك ديالو. اوليو باش غادي تبقى تقطع هذوك لي بتي فيل ودير هذوك لي بتي شات، كدير هاد لاباغ هادي كتجمع بها تاسومبلي بها لي ديجونك. وبيان سور راه كاينين فيها دي تريك، يعني بغيتي دير غير 2 ديجونكتور، بغيتي دير 3، بغيتي دير 4، كيتباعو دي زيكستونسيون. وعندها واحد لو تريك هنايا في الاخر كتسد به باش ما يجي شي حد يقيس لهنا يقيسو الضو. نرجع بكم لديك لانستالاسيون. هاد لانستالاسيون كيما كتشوفوا الخوت، غير هادي غير نصيحه للاخوان، ملي ندير شي خدمه نديرها بيان بريزونتي. بيان بريزونتي علاش؟ لانه ان الكتريسيان دوا ايمي سون ميتي. الا حب هو الميتي ديالو وخدم شي حاجه مزيانه، بيان سور هذاك اللي غادي يجي موراه ولا هذاك السيد اللي خدم ليه غادي تعجبو الخدمه، دونك غادي يولي ان كليون ديالو. هذا هو ماشي نخدم غير خدمه كابين نهودو من هنا ندوز هنا طاق، داكشي كيبان داكشي يبان بيان تيغي بيان اورغانيزي. وملي تكون باغ اكزومبل انا جو سوي ان تكنيسيان في واحد لوزين ولا في واحد لابواط، ملي يكون ان ماري جينيرال ديال لوزين كنديرو واحد لونتروتيان بريفونتيف، ميو ندوز على هاد لي فيس هادو بيان لي سيغي، لان كاينه واحد لا لوا بزاف ديال لي زيليكتريسيان كيتجاهلوها. شنو كتقول هاد لا لوا؟ كتقول لك ابري شاك 3 موا دوزاج il faut resserrer toutes les câbles électriques, soit l'entrée soit la sortie. Bien serrer les câbles. علاش bien serrer les câbles؟ سيبوزون عندي واحد لا ماشين فيها فيبراسيون، تحل ليا واحد سيرتان كابل باغ اكزومبل لو نوتر ولا لا فاز، شنو كيوقع عندي هنا؟ كيوقع عندي واحد لابيل دو كورون اكسيسيف، الكابل كيبدا يتحرق لهنايا. اشنو كندير انا الحاله؟ كنطيح الديجونكتور ديالي، كنحيد لو كابل بيان لو دونيدي وكنردو للبلاصه ديالو. دونك باش نتفادى انا هاد لو موفي سيراج، ابري شاك اونتروتيان بريفونتيف جو سير بيان لي فيس. وتبارك الله الاخوان، هذا هو اللي كاين الخوت في هاد الفيديو ديال اليوم. وإلا كان شي تساؤل كما العاده مرحبا، خليوه لي في الكومونتير، وما تبخلوش علينا بالبارطاج ديالكم. انا بديت بهاد الالكتريسيتي دو باتيمون. علاش؟ لان هي لا باز. غادي نبداو بشي حاجه فور شويه، لا حنا يلا درنا كرينا هاد لاشين، بدينا بشي حاجه بسيطه، يعني بغينا نقولوا شي حاجه ديال لي ديبيطون، ونتمو غادي طالعين. ومازال كاين ميتشاف ان شاء الله، مازال كاين لاندستري، كاين لي ماشين، كاين كورون التيرناتيف، كورون كونتيني، كاين لي موتور، كاين بزاف ميتشاف. وكنوعدكم الاخوان وما غادي يكون الخير ان شاء الله.